دوري على منتج يغذي شعرك يقويه يمنع التساقط. لو انتي بتعاني كتير جدا من مشكلة بتأثر على نفسيتك ومخليه شعرك كله بيقع ومش عارفة تعالجيه، لجأتي للكتير من الحاجات الطبية، لجأتي لوصفات، دفعتي فلوس كتيرة ورحتي للدكاترة وكانت النتيجة صفر، مع منتج انفورتين سبراي. ده من المنتجات المهمة جدا. هقولك النهاردة على أهم المعلومات اللي لازم تعرفيها عنه. أول حاجة إن هو بيحتوي على العديد من العناصر اللي بتحمي الشعر من التساقط، لأن بصراحة مشكلة تساقط الشعر تعتبر أكتر المشاكل انتشارا بين السيدات وحتى كمان الرجال، ولكن تأثيرها بيكون يعني أكتر على السيدات وبيأثر عليهم كتير جدا، لأن الشعر بالنسبة للنساء هو العنوان الأبرز والأهم لجمالهم. فعشان كده بنلجأ الكثير من السيدات للبحث على العلاج المناسب لتساقط الشعر، وفي كتير من الأحيان قد يصف الأطباء أو بعض الناس اللي استخدموا المنتج ده اللي هو انفورتين باستخدامه. المنتج هتكلم عنه النهاردة وهقولك على رأيي فيه وعن المعلومات لازم تعرفيها عنه قبل ما تستخدميه. فضلا وليس امرا، كتير منكم بيعجبوا المحتوى لكن بينسى يحط لايك، ففضلا حطي اللايك واعملي الشير واشتركي في القناة. بيحتوي مجموعة الانفوروتين على عنصر الكافيين، واللي مهم جدا كتحفيز عملية نمو الشعر وبيساهم في تقليل من الفراغات. بيحتوي ايضا على مادة بتساهم في تقليل من تساقط الشعر. من اهم العناصر اللي بيحتوي عليها كمان هو البيوتين المهم جدا واللازم لنمو الشعر بطريقة صحية، خصوصا في حالة تساقط الشعر. كمان عناصر مفيدة جدا زي أوميجا 3 وأوميجا 6 وأوميجا 9 وفيتامين بي وفيتامين 6. كل العناصر دي مهمة جدا جدا لعلاج تساقط الشعر، كذلك تقوية الشعر وزيادة سمكه. ده غير ان هو بيحتوي على مادة مرطبة زي البنسينول، واللي بتساهم في حماية الشعر من الجفاف، وكمان بتساعد في ترطيب فروة الراس بشكل كويس جدا. انتي دايما بتعاني من تساقط الشعر، لازم تعرفي ان في اسباب كتيرة جدا بتكون وراء تساقط الشعر، فلازم تبقي عارفة ايه نوع المشكلة اللي عندك عشان تعالجيها. على سبيل المثال قد يكون السبب وراء تساقط الشعر هو الحمل او الرضاعة او حدوث اضطرابات في الغدة الدرقية او اصابة الاشخاص بفقر الدم او اللي احنا بنسميها الانيميا، الاصابة بامراض المناعة الذاتية زي الحمى الروماتيزمية، كمان متلازمة المبيض المتعدد الكيسات بالنسبة للسيدات والبنات، الاصابة بامراض جلدية زي التهاب الجلد او الصدفية او التعرض لضغط شديد، او اصابة باحد الامراض الخطيرة او اجراء عمليات جراحية. وكمان الناس اللي بتخسر وزن في وقت قليل جدا ممكن يسبب عنه كمان تساقط الشعر. اللجوء الى استخدام بعض الفيتامينات والجرعة الزيادة بتسبب ايضا تساقط الشعر. ومن اهم واشهر الحاجات اللي بتسبب الفراغات ويكون شعرك ضعيف هي اللجوء الى تسريحات شعر معينة زي الجدايل او الاظراف الضفائر، او استعمال انواع معينة من العلاجات التجميلية زي صبغ الشعر او العلاجات الكيميائية بالكرياتين او البروتين، او استخدام او تجفيف الشعر باستعمال المنشفة بطريقة مبالغ فيها. ده بيكون برضو من احد اسباب تساقط الشعر. بيتم استعماله يعني من 6 ل 12 بخات خلال اليوم على فروة الراس، وممكن نستعمله مرة او مرتين في الاسبوع. مهم قوي اما نيجي نستعمله نلتزم بتعليمات الطبيب وارشادات الطبيب ونقرا الروشته الداخليه او المرفقه مع العلبه كويس جدا عشان نعرف طريقه الاستخدام المناسبه لحالتنا.